الأربعينيات خلايا المخ تبدأ بالموت بمعدل 10,000 خلية في اليوم الواحد، كما قد يخسر الإنسان من نصف إلى 2% من عضلاته كل سنة. النساء في الأربعينيات لديهم فرصة للإنجاب بمقدار 5% فقط كل شهر، كما أن الرجال الذين ينتظرون حتى سن 40 للإنجاب سيواجهون احتمال تعرض زوجاتهم للإجهاض نظرا لضعف الحيوان المنوي. لدى النساء يقل إنتاج هرمون الإستروجين، وهو ما يجعل الدهون تتركز في منطقة الوسط من أجسامهن، كما يزيد من احتمال ارتفاع ضغط الدم عند النساء لأن الإستروجين هو الذي يتحكم في مستوى ضغط الدم. النظر أيضا يتأثر، فيعاني الرجال والنساء في الأربعينيات مما يعرف بطول النظر أي ضعف النظر عن قرب، كما يبدأ الغضروف بالتدهور في جسد ابن الأربعين، والغضروف يغطي نهايات العظام ويتيح الحركة السهلة للمفاصل. ما يعرف بهشاشة العظام يبدأ أيضا في الأربعينيات لدى النساء، حيث تصل نسبة الإصابة إلى 53%، في حين أن الرجال يفقدون فقط ثلثي ما تفقده النساء. القلب يضخ الدم بكفاءة أقل، وهو ما يجعل الشرايين أكثر صلابة. عضلة القلب تعمل بجهد أكبر لتلبية احتياجات الجسم، ما يؤدي إلى ارتفاع ضغط الدم وزيادة الأزمات القلبية. الدهون حول الوسط عند الرجال تتسبب في انخفاض مستويات التستوستيرون، وهو ما يؤثر على قدرات الرجال الجنسية. الحل هو في ممارسة الرياضة والمحافظة على نظام غذائي قليل الدهون للمساعدة على تخفيض الوزن وتحسين الخصوبة والبروستات. وبإمكان النساء التقليل من تأثير تغير الهرمونات بالحرص على تناول طعام له مفعول الإستروجين كالبقول والفاصوليا والخضروات الخضراء.